حبيت نبدا عامي بحاجة حلوة، حضرت ابن تحلية تقدروا تحضروها، احتفظوا بالوصفه، رمضان هو جاي. هنا في كاسرونه حطيت زوج كيسان تاع حليب، زدت عليهم زوج مغارف كبار تاع السكر، حطيتهم فوق النار. هنا dans un récipient حطيت حبه بيض، مغرف كبيرة ونص تاع مايزينا، la vanille، خلطتهم مليح. بعد ما سخن الحليب بديت نضيف فيه على هذاك الخليط، خلطت كلش وعاودت رجعته حطيته فوق النار يغلي. بعد ما غلات la crème pâtissière تاعي ضفت لها هنايا مغرفه تاع زبده، حطيتها في ال bol، خليتها تبرد. بعد ما بردت جبدتها، ضربتها شوية بال batteur، ومن بعد زدت عليها مغرفه ونص من جبن ياكور. انا استعملت هذه التحضيره اللي بزاف مليح les desserts. زدت عليها مغرفه تاع شونتي وخلطت مليح الخليط تاعي وتحصلت على une mousse، حطيتها في les poches. هنايا جبت les verrines تاعي، حطيت فيهم كاطو كطبقه اولى، من بعد حطيت الطبقة الثانية تاع هذيك la crème، ومن الفوق درت لهم une pâte à tartiner بحلوه الترك، وهنا زينتهم، تزيين اختياري، و les verrines تاعي راهم واجدين.